ساعد الكلثم إذا تسمعني تعال. شكرا روك، شكرا ستيف، تعال سعد. اهلا وسهلا. شكرا شباب، تفضل سعد. سعد اوقف صح، ما قلت اوقف وقفة عسكرية. ابتسامة ما ابيها، لا تبتسم عندي، ما نبقى قاعد اقول نكت، نحاول نطلع الابتسامة. لا تستخف دمك، لاني ما نبجالس استخف دمي. ملفك ضايع، فلا تضيعني وتوهني، خليني أسألك على قدر السؤال جاوب. تفضل سعد، خلي قدامي ناظر هناك يا سعد. الابتسامات هذه أنا ما بيها، تبي تبتسم في البرنامج على كيفك، تبي تستخف دمك مع الشباب على كيفك، أنا لا استخف دمي معي. تمام، متى ما بيك تضحك اضحك، متى ما بيك تزعل تزعل. أحسك الفترة والساعات الماضية بديت تمل من البرنامج، أو أنه الشباب ملوك، أو أنت مليت الشباب. بالعكس. صح الشباب. ولا غلط؟ بالعكس أنا أحب الشباب. أرفع صوتك يا سعد. أقول بالعكس أنا أحب الشباب ولا مليت من أحد. مليت من البرنامج؟ ولا مليت من أحد، كل يوم أزيد حب للشباب وحب للبرنامج. يا مثالي روك، جيب لي صندوق رقم 16. زاد حبك كثير أجل. ملفك ضايع يا سعد، لكن نتيجتك موجودة. قلبك يرقع، قلبك يدق، هذا الشيء ما يهمني. شكرا يا ستيف. أرجع وأقول أنا ماني بجالس أوزع ابتسامات. سعد، أحب أقول لك أنك مبروك. حبيبي حبيبي والله انك كبير، والله حبيبي ساك برط عشان اسلم عليك. انت بلا يعطيك لك ما والله انا بعيد عنك الحمد لله. وليد الله لك الحمد يا رب. الحمد لله الحمد لله الحمد لله يا رب لك الحمد. بنجم لك هنا حبيبي بس يا بعد ما تستاهل والله. لا مو بريتي يا بريتي يا حبيبي الحمد لله. لا خلاص الحين ورا غرفة العزل باكر. الله يوفقك يا رب. لا لا حبيبي حبيبي سجزنا كيف؟ تمام طلعتني مبروك يا سيدي. مبروك يا سيدي الحمد لله. اقبالك ابعد راسي يا حبيبي. ان شاء الله ترجع يا بينا يا حبيبي. لا يا حبيبي.